أصلها محبطة جدا. بقى البرنوتة مش تحت رجليا. ممكن بس تبص. وقت الفزورة كلماتها محفورة على أجراس نوتردام. مين كان الوحش ومين كان إنسان؟ فاكرني متوحشة وجهلة وجنسك هو الأعلى. احرسوا الباب، أسوارك وجيوشك انهارت. اول هام اسمها اعور، لما تحب تهزقني هزقني صح، وتاني هام تبقى عبيط لو كنت فاكر لما تخطفني هتبقى احسن من خوفاتي. وأفق بعيد هناك يناديني أماني يبعد وراحة بال عايشين في سلام. نبني تعالى ونشيل الأحمال، هات إيد على إيد هتساعد. دنيا ملهاش امان. انا لا هبقى في يوم ملك عيب كده. ايه بتعوم ورايا ليه يا بايخ؟ مش مكفيك المحيط كله ولا هي غلاسه وخلاص؟ ايه اللي بتعمله؟ فهمت، في تعبان في جزمتي. تبعتولي سحلية تساعدني؟ ايه تنين مش سحلية. استاذ باز، نفسي اسالك، هو رائد الفضاء بيعمل ايه بالظبط كده؟ هعدل 3 وترجع الورقه. 1 2 بص. ناس كتير سبقونا. ده وضع يد، مفيش غيره القرد الفتان اللي ما بتتبلش في بق بطولة. هو قال لك ايه بالظبط؟ انا من بره فقير بس انا. انت بتبص على ايه؟ كنت بفتكر اول مرة مؤكد يا عبو، احوالنا هتتغير، هنبقى اغنياء ونعيش في قصر. فاكرة هيطلع من الدولاب ويخوفك. يا خبر، ازاي هعرف افهمك؟ هتهنى كل دقيقة على نهر السن. وشوشني، ما قدمتش تقارير الشغل امبارح.